اوكي يا حضرات، here is our passage. يلا بينا مع بعض. L2 يعني level 2 المفروض passage 1 science. اوكي، الباسج دي اللي احنا بنسميها LiDAR. حلو. Now سريعا كده science passage عايزين ان احنا نقراها مع بعض علشان ناخد science lesson، خاصة وان لما بيكون في موضوع مهم في الساينس او في غيره، موضوع بيتكلموا عليه في امريكا كتير اليومين دول، بيكون probable ان يجي في الامتحانات اللي جايه. يعني الباسج دي بتتكلم عن حاجه بسميها hot topic، موضوع ساخن، موضوع كبير، موضوع مهم بيتكلموا عليه كتير في التلفزيون وفي الصحافه اليومين دول، فبالتالي معرفتك بيه مفيده، لان احتمال في الامتحانات اللي جايه تلاقيه جاي لك في واحد من الباسجز. خلاص؟ طيب سريعا كده لو فتحت الفيديوز بتاعتي على فيسبوك وعلى انستجرام هتلاقي ان عندنا حاجه بنتكلم فيها عن اهميه اللايدار ده ايه. اديك بس نبذه سريعه كده. العربيات اللي بتشتغل لوحدها، العربيات اللي بتسوق نفسها self driving cars autonomous cars دي موجوده. اوكي، وموجوده عادي، يعني مش اختراع يعني. اوكي، هي اختراع طبعا بس موجوده. العربيات دي دلوقتي بتستعمل one of two technologies، يا اما cameras زي العينين كده، يا اما لايدار. ففي كلام كتير في امريكا على مين الافيد، استخدام الكاميراز ولا استخدام اللايدار. فهتلاقي اللايدار ده موضوع بنتكلم عليه كتير في امريكا اليومين دول، علشان كده الباسج اللي بتتكلم على اللايدار دي مهم تبقى عندك فكره عنها هي عباره عن ايه، لان احتمال يجي باسج عليها قريب. حلو، يلا بينا بقى نقرا سوا. This passage is excerpted from Joseph Mascaro, Gregory P. Asner, Stuart Chap. These are the days of lasers in the jungle. ممكن يكون ساينس وممكن يكون سوشيال ساينس، مش هتفرق معايا كتير. هم هنا في الكتاب مصنفينه ان هو ساينس، فنمشي بيه ان هو ساينس وخلاص. يلا بينا نبتدي. Just as the moon's history was disrobed by laser ranging 50 years ago, Earth's دي غلطة مطبعية tropical forests are giving up their secrets to the light. Airborne light detection and ranging called LiDAR. يبقى LI دي اختصار light، D يعني detection، A يعني and، و R يعني ranging، فده معنى LiDAR. خلاص؟ هو ببساطة انك تقدر تقيس المقاسات بتاعت الحاجات using laser، حاجة شبه الرادار. عارفين الرادار؟ رادار، حاجة شبه الرادار كده. تمام. أول مرة يجي فيها الكلمة دي first time hack، حط ستار، ده تعريف لايدار. هيتكلم هنا على المين توبيك بتاعه على ما يبقى. Has over the last 10 years become a key tool that ecologists use to understand physical variation in tropical forests across space and time. يبقى الجملة دي مهمة. أول مرة يقول لي كلمة لايدار، وانا عارف ان الباسج دي بعد كده هتتكلم كلها على اللايدار. حتى بص، لايدار اهو، لايدار اهو، لايدار اهو، لايدار اهو، موجود في كل الباسج، يعني واضح ان ده المين كيورد بتاعه. بيعرف لي ايه هو وبيقول لي اهميته في موضوع الفورستس. حلو. Like an MRI of the human brain, LiDAR probes the intricate three-dimensional architecture of the forest canopy, unveiling carbon that forests keep out of the atmosphere, and also the mounting threats to that carbon storehouse: drought, fire, clandestine logging, and brash gold mining operations. Even the quintessential natural disturbance of the sun-filled light gap, long thought to enhance the incredibly high species diversity of tropical forests, has been deconstructed by laser technology. يبقى واضح ان الليزر تكنولوجي LiDAR ده بيعمل لنا imaging، بيعمل لنا ايمج، بيعمل لنا شكل، بيعمل لنا صوره زي الام ار اي. ام ار اي اللي هو الماجنتيك ريزونانس ايميجينج، دي برضو حاجه من الحاجات المهمه في الساينس، جت كتير قبل كده في الاس اي تي، كتير قوي. فاكرين الاف ام ار اي، فانكشنال ام ار اي، جت لنا في كذا باسج قبل كده، جت لنا في بتاعه التاكسي درايفرز، فاكرين لندن تاكسي درايفرز، جت لنا في بتاعه الناس اللي بيلعبوا سكرابل، بيلعبوا بورد جيمز وهكذا. المهم الام ار اي ده اشعه بنعملها على المخ او بنعملها على اي جزء من الجسم، بنقدر نشوف الحاجات اللي جوه 3 dimensional. اللايدر شبهه،
لما بنصوبه على الفورست، على الغابه، بنقدر نشوف الشجر اللي في الغابه ده 3 dimensional، يعني بنقدر نشوف طوله قد ايه، نقدر نشوف عرضه او الدايمتر بتاع الترانك مثلا، نقدر نشوف الدبث بتاع الحاجه قد ايه، نقدر نشوفه 3 dimensional. تمام؟ حلو. علشان كده اللايدار بيستخدم في العربيات اللي بتسوق لوحدها، لان العربيه بتستخدم اللايدار ده علشان تشوف الحاجات الموجوده قدامها. ده بني ادم، دي عربيه صغيره، دي عربيه كبيره، دي طوبه في الارض، ده مثلا حصان معدي الشارع كده، اوكي؟ تقدر ان هي تعرف الحاجه من ال 3 dimensional shape بتاعها. Laser ranging in tropical forests is such a game changing technology. وهنا ناخد واحده English fitness. English fitness if ماشي؟ English fitness يعني ايه game changing؟ ها؟ يعني ايه game changing؟ بيغير اللعبه خالص. يغير اللعبه دي معناها ايه؟ بيعمل تغيير كبير، يعني big change، drastic change، اوكي؟ فده لما نقول game changing. طب ده معناه ان الحاجه دي مالها؟ فيها extremity، يبقى حط جنبها ستار. اتفقنا ان لما الاوثر يستعمل كلمه extreme، كلمه فيها مبالغه في الكلام بتاعه، يبقى دي حاجه تحط جنبها ستار، دي حاجه مهمه. game changer او game changing يعني بيغير اللعبه خالص. بيغير اللعبه معناها ايه؟ بيعمل تغيير جامد قوي. طب ليه اسمها كده؟ هديك مثال عشان ما تنساهاش. احنا دلوقتي بنلعب كوره مع بعض، الجيم بتاعنا كوره قدم. انا هغير الرولز بتاعت الجيم بتاعتنا دي لدرجه ان بدل ما احنا بنلعب كره قدم هنبقى بنلعب باسكت بول، يعني كلنا بنشوط الكره لبعض برجلينا، فجاه همسك الكره وابتدي اعملها بايديا واشوطها في الهواء بدل ما اشوطها في الجون وبتاع. يبقى غيرت الجيم خالص، غيرت اللعبه تماما، خليتها حاجه ثانيه. فهمت؟ ماشي. That science results can scarcely get through peer review before they are dwarfed by still larger scale studies. Dwarfed دي برضو English fitness. يعني ايه dwarfed؟ undermined. يعني ايه dwarf يا شباب؟ dwarf قزم. dwarf يعني قزم، اوكي؟ فدورفت يعني يبقى قزم بالنسبه له. بمعنى ان اي دراسه بنعملها عقبال ما تتراجع وتتقري وبتاع، بنكون عملنا دراسه تانية احسن من الاولانيه بكتير قوي، تخلي الاولانيه دي مالها مش مهم. اوكي؟ يعني مثلا ريم ومارك بيتنافسوا مع بعض مين فيهم هيجيب درجه اعلى في الاس تي. فريم تجيب 1400، تمام؟ عقبال ما مارك بقى يذاكر بقى ويتعب ويشد حيله بقى جامد وياخد دروس وبتاع علشان يحصلها يجيب 1400 زيها، تكون هي جابت 1500 مثلا. ماشي، اوكي، ان شاء الله. اوكي. They are dwarfed by still larger scale studies. In a decade, laser power on commercial grade lidars has skyrocketed. skyrocketed دي ايه؟ extreme برضو. to skyrocket معناها ايه؟ يزيد بس ولا يزيد جامد؟ increase كتير قوي. okay? And costs have plummeted. يعني ايه plummeted؟ يعني decrease كتير ولا قليل؟ كتير. حلو قوي. الكلمتين دول يا شباب skyrocketed و plummeted يعتبروا كلمات vocabulary مهمة فين؟ مين فاكر؟ خدناهم زمان قوي، في ناس خدوهم معايا من زمان قوي، لو حد فيكم كان معانا زمان قوي يقول لي، او يمكن شاف واحد من الفيديوز بتاعتي. جراف، عبقري. جراف، الجراف اللي السلوب بتاعه يبقى عالي قوي طالع بسرعه قوي مره واحده كده بنقول عليه سكاي روكت، واللي بينزل فجاه بنسميه بلمت. فدول ممكن تستعملهم في الجراف كويستشنز، تلاقيهم في الاجابات، خد بالك منهم. برافو عليك.
These improvements in LiDAR technology allow airplanes to fly faster, higher, and farther, covering more forest area in a single day than every ground-based survey that has ever been collected in the history of tropical ecology. كل الباراجراف ده واضح ان فيه مبالغه قد ايه اللايدار ده خطير ومهم جدا. ماشي؟ حلو. To estimate the amount of carbon stored in a 50-hectare tropical forest monitoring plot on the ground, the largest field plot in the world, takes a team of 12 people about 8 months. A slog of rain and mud and snakes with tape measures and data logbooks. Today's airborne LiDARs can get you to within about 10% of the same carbon estimate in 8 seconds. هنا بقى ده example. وقلنا يا شباب لما الauthor بتاع أي passage يديك example، الإكزامبل ده بيكون الهدف منه إيه؟ إنه يوضح لك نقطة مش واضحة، أو يوضح لك نقطة مهمة. تحط ستار. طالما الأوثر بيديني إكزامبل يبقى دي حاجة مهمة. لما مستر كريم يقول لنا هاك أو يقول لنا سكيل معينة وبعدين يدينا إكزامبل عليها، أكيد الحاجة اللي هو قالها دي مهمة. لو ما كانتش مهمة ما كانش ادانا عليها إكزامبل. خد بالك. طيب الإكزامبل بقى بيقول إيه ببساطة؟ الإكزامبل بيقول ببساطة الآتي. بيقول إن لو عايزين نعمل estimate للكربون في 50 هكتار tropical forest بالطريقة العادية هتحتاج 12 بني آدم و8 شهور. 12 بني آدم يشتغلوا 8 شهور. طب اللايدار 8 seconds. يبقى الحاجة اللي اللايدار يقدر يعملها في 8 ثواني محتاجة 12 بني آدم في 8 شهور. مفهوم؟ وهنا يا شباب مستر كريم لازم يطلع بره الموضوع ثواني. ركز. العالم كله بيتجه دلوقتي لحاجة اسمها autonomy, robots, machine learning, artificial intelligence. كل الحاجات دي ترجمتها بالعربي ايه؟ انك انت مش هتلاقي شغل لما تكبر. هتبقى عاطل. الا اذا اخدت بالك من الموضوع ده من بدري. الاكزامبل اللي قدامنا في الباسج دي دليل قوي قوي على الكلام اللي احنا بنقوله ده. علشان الايكولوجيستس يقدروا يعرفوا في كاربون قد ايه في فورست معينه علشان يعملوا حاجه معينه بيها، كنا بنحتاج 12 ساينتست، 12 عالم، 12 بني ادم، 12 دكتور، وبيقعدوا يشتغلوا 8 شهور علشان يوصلوا للنتيجه دي. 12 بني ادم متخرجين من كليه علوم، متخرجين من كليه whatever، عندهم 8 شهور كاملين بيعملوا حاجه معينه، بيقبضوا عليها فلوس وشغالين وعندهم كارير بتاعهم. النهارده نقدر باستخدام التكنولوجي اللي اسمها لايدار نعمل نفس الوظيفه بتاعه ال 12 بني ادم في 8 شهور في 8 ثواني فقط، من غير ولا بني ادم، يمكن واحد بس، اوكي، وفي 8 ثواني مش في 8 شهور. يبقى الناس اللي اتخرجت من الكليه دي وتخصصت في الحاجه دي علشان تشتغل زي الناس دول ما بقاش عندهم شغل، خلاص they're done. اوكي. طيب ايه الحل؟ ازاي انا اضمن اني لما اتخرج من الكليه هقدر اشتغل ومش هيحصل لي الموضوع اللي حصل للناس دول؟ هقول لك بس مره ثانيه. فكر كده وقول لي ايه رايك. ماشي؟ طيب نكمل. هقول لكم مره ثانيه والله. It is the staggering contrast in scale between LiDAR and fieldwork that led us here. Before this decade is out, we could directly assess the carbon stock of every single square hectare of tropical forest on Earth. We could do it just as well as if we were standing there in the flesh with tape measures in hand, and we could do it for far less than what we have already spent to offset carbon emissions from forests. يبقى في الفيوتشر هنقدر نعمل موضوع الكربون ده في العالم كله بسهولة كده. تمام؟ It is easy in principle, though logistically nightmarish, to measure carbon in tropical forests. A strict constructionist would cut, dry, and weigh the biomass of the world's forests, but this is a self-defeating enterprise. As a result,
It is likely that no one has measured carbon over a single hectare of tropical forest, even with the most detailed field surveys. For a century, ecologists and foresters have relied on allometric estimation. Allometric estimation. كلمة غريبة. Science passage. First time. حط لها star. In lieu. يعني ايه in lieu؟ في أمريكا بينطقوا الكلمة دي. اكتب F هنا. English Fitness. F. Okay. بينطقوا in lieu. L-O-O. البريتش بينطقوها in lieu. اللي هو الفرنش نطق. اوكي يعني ايه بقى دي؟ مين يعرف؟ الكلمه دي معناها ايه؟ instead of. بدل حاجه بدل حاجه. اوكي فحاجه in lieu of حاجه يعني حاجه بدل حاجه ثانيه. يبقى الجماعه دول بيستعملوا allometric estimation in lieu of carbon measurements. يبقى ازاي كنا بنقيس الكربون زمان في الفورست؟ الطريقه اللي المفروض نعملها ان احنا نروح على الفورست ونقطع كل الشجر اللي فيها وننشفه ونوزنه. طبعا ما حدش هيعمل كده. اوكي يعني اقول مثلا انا عايز اشوف مارك طوله قد ايه، اقول دي سهله قوي، تعالى يا مارك، واروح جايب منشار واقطع راسه واحطها على الترابيزه. بعدين اجيب المنشار واروح قاطع كده نصه الفوقاني ونصه التحتاني واحطهم على الترابيزه واقيس كل واحد من الثلاثه دول واجمعهم على بعض، يبقى ده طول مارك. انا كده هقدر اعرف طوله بس هكون دمرت مارك خلاص. اوكي فاكيد ده اللي مش هيعملوا كده في الفورست عشان يعرفوا الكاربون ماس اللي فيه. ماشي ما حاجه غريبه. المهم الكاربون ميجرمنت دي فهم كانوا بيستعملوا حاجه اسمها الومتريك استيميشن. ده شبه اللي اللايدر بيستعمله برضه. يعني اللايدر بيستعمل نفس الفكره. مش احنا كنا زمان بنقيس الشجره بجد ودلوقتي احنا مش بنقيسها بجد، احنا كده كده ما كناش بنقيسها بجد. To translate field surveys of tree diameters, heights, and wood densities into whole forest carbon estimates. Given a volume with known dimensions and density, one would estimate its mass in a similar fashion. طبعا دي مالهاش اي دعوه بالاس اي تي بس برضه كده عشان نشوف اذا كنتوا انتوا بتفهموا ولا لا. ايه العلاقه ما بين الفوليوم والماس والدنسيتي؟ مين يعرف؟ density equals ايه؟ mass over volume. اوكي حلو. فهم كانوا بيحسبوا الدنسيتي بان هم يقدروا يعرفوا هم كانوا بيعرفوا الفوليوم بتاع الشجره. اوكي وبيعرفوا الدنسيتي بتاع الخشب اللي بيعمل الشجره ده، لان عارفين الدنسيتي بتاع الخشب والليفز والحاجات دي قد ايه، فعارفين الدنسيتي وعارفين الفوليوم فبنقدر نحسب الماس من غير ما نوزن الشجره نفسها. As the new kid on the block, LiDAR has been tacked onto the back end initially, thought of as a kind of large-scale helper to field surveys. يبقى في الأول LiDAR ده لأنه حاجة جديدة كانوا بيستعملوه كهيلبر. يعني ال 12 ساينتست دول اللي بيقعدوا 8 شهور عاملين يشتغلوا شايفين إن هم أكتر حاجة صح. واللايدر ده ماشي حلو نبقى نستعمله كده برضو يعني كنوع من يعني الزيادة يعني. أوكي ما كانوش شايفين إن اللايدر ده هيبقى أحسن منهم. Carbon estimates from the field have been treated as something inherently closer to the real thing. يبقى الفيلد اللي هو الشغل بتاع الساينتست ال 12 بني ادم دول هو الريل ثينج، واللايدر ده مش قوي. يبقى real thing اكتر من اللايدر ground truth with a capital T. مش فاهمين دي معناها ايه دلوقتي. This is perhaps understandable historically, but vis-a-vis الكلمه دي اسمها vis-a-vis. اوكي اللي ما بيعرفش قوي فرنش بيقولوا عليها vis-a-vis. اوكي لما هي بتتنطق vis-a-vis. مين يعرف يعني ايه بالفرنش؟ يعني في بالفرنش vis-a-vis بالفرنش يعني ايه؟ ما شاء الله عليك. ماشي معناها face to face وجها لوجه. اوكي معناها versus تقارن حاجتين. اوكي vis-a-vis actual carbon there is no such thing as ground truth. مفيش حاجه اسمها ground truth اللي هو الوزن الحقيقي او الماس الحقيقي سوري للشجر، لان احنا كده كده بنستعمل الالومتريك بتاع الالعاب. Both field and LiDAR rely on allometry to convert measurements into carbon estimates.
Prior to using these measurements for carbon estimation, they exist as standardized, spatially explicit, archivable, and verifiable data. The needed substrate for a RED type accounting program. RED دي كلمة غريبة حط عليها ستار. الحتة دي أنا شاكك إن في حاجة الباراجراف ده على بعضه لما جم عملوا الكتاب ده طبعوه في حاجة هنا ناقصة، في حاجة كده ملهاش معنى قوي. ما علينا منها نكمل. Due to the constancy of the underlying measurements, both field and LiDAR data could provide the needed information if they covered every hectare on Earth. But in the case of field surveys, this is impossible. The surveys that do exist measure a tiny amount of actual forest, and so what might be verified is widely spaced. And to avoid fraud and protect landowners, many governments keep their plot location secret. Satellite LiDAR data remains sparse, providing only extrapolated coarse resolution carbon estimates with very high uncertainty. Sparse معناها ايه؟ نادر، مش موجود منه كتير. And there is no prospect of wall-to-wall coverage in the near future. By 2020, airborne LiDAR could give us a direct measurement of 3D forest structure for every hectare in the tropics, a standardized database from which to build a carbon economy. خلاص كده قريناها، خدنا بعض الانجليش فيتنس vocabulary وفهمنا اللايدار ده الى حد ما عباره عن ايه. واضح ان الباسج يعني الى حد ما منحازه لموضوع اللايدار ده وبيقول قد ايه ان اللايدار حلو. ساينس باسجز عاده ما بيبقاش فيها الانحياز ده، ان واضح ان الباسج دي من الباسجز النادره اللي الاوثر بيكون فعلا بيوضح قد ايه ان في حاجه كويسه.